واسعة. أسمع الإمام القيم الله سبحانه وتعالى أمرهم أجوا عليه فقال أسمع فقد دارت أقوال السلف وحقيقة لنبيتا نقول قول سلام وليتنبيا وصيانا عليه أن فضل الله ورحمته الإسلام والسنة. يقول فضل الله سبحانه وتعالى نعمتك الإسلام عليه الإسلام والسنة ولذلك وهذه أنا كان الإسلام أفوهي جوا نعمة يوم الإسلام والسنة أفوهي جوا نعمة هو كتك منهج السلف منهج يوم وليتنبلية وسبب وين ولكوا أعلم الناس ويزيزان وواجب كدين الله سبحانه وتعالى. إن ولد الله تمام كفوا ماله الكفار وسبب وجود نعمة الإسلام نعمة ماله ما كفيه ونتمني ولا مبشر نعمة هي الإسلام. إذا سيكون ونعلم إن تكفوا عني ونعمة هي الدنيا بس يكون كما أنا نعمة الإسلام أنا نعمة السنة أنا نعمة قوابك منهج السلف نعمة ماله وين يتكوى كما سمع الإمام ابن تيمية رحمه الله تعالى إنما النعمة لا يعرفها إلا من بعد زوالها. حقيقة نعمة الوازن كان وحين نعمة فقط لما وتكون نفسه فالإله الإسلام يقام أبوك نعمة. الله سبحانه وتعالى أمسكنا في القرآن خصيانا بشكور نعمته. أمسكنا الله سبحانه وتعالى وإن تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم. وكيف لا يكون الله سبحانه وتعالى يوم تشكروا نعمته بس أتواجدين تشكروا الله جل في علاه ونعمة الإسلام والسنة نعمة منهج السلف بس لتكون سبب الله سبحانه kututumisha juu ya neema hii na tukafa tukiwa tuko juu ya neema hii kama anavyotaka mwenye Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Enyi ambao mlioamini mcheni Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumcha na wala msife isipokuwa mufe aliyekuwa ni Waislamu. Ayuha nnasu ibadallah واشكروا نعمة الإسلام نشكر نعمة هي دين الإسلام يكون من أمور كثيرة